من جندي مشاة بسيط في الحرب العالمية الأولى لأسطورة مرعبة في أفريقيا، إرفين رومل، الجنرال النازي اللي حتى أعدائه كانوا بيسقفوا له. خليني أحكي لك القصة. سنة 1940 هتلر عينه قائد للفرقة السبعة المدرعة. الإنجليز قالوا عليها أشباح الفرقة السبعة لأنها كانت بتختفي وتظهر فجأة. وفي 1941 راح ليبيا علشان يساعد الإيطاليين اللي كانوا بيتهزموا شمال ويمين، وفجأة بقى هو اللي بيكسب وبيمشيها عليهم. الراجل ده كان بيقود الجيش من قدام، مش قاعد في مكتبه وبيشرب نسكافيه، بيشارك جنوده وبينزل بنفسه المعركة. والهجمات بتاعته كانت سريعة جدا، عشان كده سموه ثعلب الصحراء، بيظهر لك من حيث لا تحتسب. الغريب بقى ان البريطانيين كانوا كاسرين الشفرة الألمانية وعارفين تحركاته، بس برضه ما كانوش عارفين يوقفوه. بس رغم انه نازي، رومل كان عنده مبدأ، احترم أسرى الحرب ورفض ينفذ أوامر هتلر المجنونة. الراجل كان بيحارب بشرف، وده كان شيء نادر وقتها. وفي الآخر في سنة 1944 انضم المؤامرة لاغتيال هتلر، بس هتلر طلع عارف كل حاجة وخيروه سم ولا محاكمة وإعدام. رومل اختار السم ومات في صمت، لكن في الرواية الرسمية اتقال انه مات من الجروح. حتى تشرشل قال احنا بنحترم رومل بالرغم ان هو عدونا، يعني لما عدوك يقدرك تعرف ان انت كنت قوي وناجح.